السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القوى الكبرى تدخل سباقا مستعدا لجني المليارات من تعدين القمر، حيث يتسابق قادة العالم مرة أخرى لتحقيق الهيمنة على الفضاء، كما كان يحدث منذ أكثر من نصف قرن في رحلات سبوتنيك وأبولو للقمر. الخلافات تدب بين القوى العظمى هذه الأيام لوضع اتفاق مبادئ أساسية للتحكم في الجيل القادم من النشاط الفضائي، رغم أن الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي كانوا قد وضعوا مجموعة مشتركة من القواعد في الأمم المتحدة. تزداد المخاطر بسبب افتقاد التعاون بين الولايات المتحدة والصين في مجال اكتشافات الفضاء بسبب المشاكل الاقتصادية بينهما والخلافات الأيديولوجية والاتهامات المتبادلة في سبب جائحة كورونا، وأيضا مشكلة تايوان وحرب روسيا على أوكرانيا، فإن عدم قدرتهم على التعاون في الفضاء لا يهدد بحدوث سباق تسلح فحسب، بل أيضا حدوث مواجهات حول استخراج المعادن من القمر التي تقدر بمئات المليارات. ومن المعلوم أن كل من الملياردير إيلون ماسك وجيف بيسوس، بالإضافة إلى الأسواق الناشئة رواندا والفلبين، يرسلون المزيد من الأقمار الصناعية لاكتشاف الفرص التجارية. قال مالكوم ديفيس المسؤول السابق في وزارة الدفاع الأسترالية والذي يبحث الآن في سياسة الفضاء في معهد السياسة الاستراتيجية الاسترالي في كانبرا، إن اهتمامنا في الغرب يتعلق أكثر بمن يضع قواعد الطريق وخاصة الوصول إلى الموارد. قال الخطر الأكبر هو أن لديك مجموعتان متعارضتان من القواعد. يمكن أن يكون لديك شركة صينية على سطح القمر في ثلاثينيات القرن الحالي تطالب بأراضي بها موارد بنفس الطريقة التي يطالب بها الصينيون ببحر الصين الجنوبي بأكمله. الجغرافيا السياسية للفضاء التي كانت ذات يوما حدودا جمعت المنافسين معا من أجل مصلحة البشرية، تعكس الآن المنافسة على الأرض بين الولايات المتحدة وحلفائها ضد الصين وروسيا. إنشاء ناتو فضائي. ومثلما ألقت بكين وموسكو باللوم على التحالفات العسكرية الأمريكية في أوروبا وآسيا لإسكاء التوترات بشأن أوكرانيا وتايوان، حذرت وسائل الإعلام الصينية التي تديرها الدولة من أن الولايات المتحدة تريد الآن إقامة الناتو الفضائي. وفي قلب الصراع هناك اتفاقيات أرتمس التي صاغتها الولايات المتحدة، وهي مجموعة مبادئ غير ملزمة قانونا لتنظيم النشاط على القمر والمريخ. هذه المبادرة التي تقول ناسا أنها تستند إلى معاهدة الفضاء الخارجي لعام 1967 تشكل الأساس لجهود وكالة الفضاء لوضع رواد فضاء على سطح القمر هذا العقد وبدء عمليات التنقيب عن العناصر القمرية المربحة. ووافقت 19 دولة حتى الآن على دعم الاتفاقيات، بما في ذلك 4 دول: رومانيا وكولومبيا والبحرين وسنغافورة، التي وقعت بعد غزو بوتين لأوكرانيا، فدفعت الجهود التي تقودها الولايات المتحدة لعزل روسيا. فقادت الصين وروسيا حملة لمعارضة الاتفاقيات، وتعهدتا بتعاون فضائي أكبر في أوائل فبراير الماضي كجزء من شراكة بلا حدود. عندما زار بوتين الرئيس الصيني جي شين بينغ في بكين في وقت قصير من بدء الحرب، إنهم يروجون بشكل مشترك لمشروع بديل على القمر، يقولون إنه مفتوح لجميع البلدان الأخرى، وأطلقوا عليه اسم محطة أبحاث القمر الدولية. وتتمثل إحدى المشكلات الرئيسية التي تواجهها الصين في اتفاقيات أرتمس في بند يسمح للدول بتعيين مناطق على القمر كمناطق أمان، مناطق على سطح القمر يجب على الآخرين تجنبها. بالنسبة للأمريكيين وشركائهم في أرتمس، فإن المناطق الحصرية هي وسيلة لامتثال الالتزامات بموجب معاهدة الفضاء الخارجي، والتي تتطلب من الدول تجنب التدخل الضار في الفضاء، والتي تسمح للحكومات أو الشركات بحجز مناطق على القمر. ومع ذلك بالنسبة للصين فإن مناطق الأمان عبارة عن عمليات استيلاء مقنعة على الأراضي في انتهاك للقانون الدولي. تريد بكين تسوية وضع أي قواعد في الأمم المتحدة، حيث يمكنها الاعتماد على الدعم من مجموعة أكبر من الدول المتلهفة لإقامة علاقات ودية مع ثاني أكبر اقتصاد في العالم. ولدى الصين سبب وجيه للشك في جهود الولايات المتحدة في الفضاء بعد التشريع الأمريكي الذي تم تمريره لأول مرة في عام 2011، الذي يمنع وكالة ناسا من معظم التفاعلات مع نظيرتها الصينية، كما منعت الولايات المتحدة الصين من المشاركة في محطة الفضاء الدولية، وهي خطوة دفعت بكين ببساطة إلى بناء محطة خاصة بها. وتتحرك الصين بسرعة نحو هدف مطابقة القدرات الأمريكية في الفضاء ومنافستها، حيث أرسلت الصين منظارا إلى الجانب البعيد من القمر في عام 2019 لتصبح أول دولة تفعل ذلك. وفي العام الماضي أصبحت ثاني دولة فقط بعد الولايات المتحدة تهبط بمركبها على سطح المريخ. وفي 10 مارس أطلقت الصين صاروخ لونج مارش من مقاطعة جزيرة هينان الجنوبية لنقل البضائع إلى المركبة الفضائية تيانغونغ التي تخطط بكين لإكمالها هذا العام، مما يجعل الصين الدولة الوحيدة التي تشغل محطتها الفضائية الخاصة. وفي الشهر التالي أمر الرئيس الصيني تشي المسؤولين ببناء موقع رائد عالميا لإطلاق المركبات الفضائية في هينان. قال تشي في مقدمة الكتاب الأبيض حول برنامج الفضاء الصيني الذي صدر في يناير، والذي قال إن الصين تخطط لإطلاق مهمة روبوتية إلى القمر حوالي عام 2025. كما قال بيجين كبير مصمم أول مسبار قمري صيني لوسائل الإعلام الحكومية، قد تكون الصين قادرة على إرسال رواد فضاء إلى القمر لأول مرة بحلول عام 2030. قالت ميشيل هينلون المدير المشارك لمركز قانون الجو والفضاء بجامعة ميسيسيبي ورئيس التحرير مجلة قانون الفضاء:
تريد الصين بشدة حقا أن ينظر إليها على أنها وكالة ناسا في المستقبل. يريد ذلك القائد الصيني أن يقول أن الوقت قد حان للصين. نظرا لأن الولايات المتحدة والصين ودول أخرى تستهدف القمر، أصبحت الحاجة إلى وضع قواعد لتجنب الصراع أكثر إلحاحا. أجرت وكالة ناسا اختبارات لإطلاق أرتيميس 1، وهي أول مركبة فضائية أمريكية تستهدف القمر منذ أبولو 17 في عام 1972. وبينما ستكون هذه المهمة آلية بالكامل، فإن هدف ناسا هو إرسال رواد فضاء إلى القمر حوالي عام 2025، بما في ذلك أول امرأة، وبناء قاعدة فضائية على سطح القمر. ستقوم شركة سبيس إكسبلوريشن تكنولوجيز كورب المملوكة للملياردير إيلون ماسك بإجراء رحلة تجريبية من تكساس في الأشهر القليلة المقبلة لصاروخ ستار شيب، والذي تخطط شركة سبيس إكس لاستخدامه لنقل البشر إلى القمر والمريخ. ومن أهم أسباب الاهتمام بالقمر هو وجود عنصر الهيليوم 3، ويرجح العلماء أن يحتوي القمر على كميات كبيرة من الهيليوم 3، وهو نظير غير مشع لغاز الهيليوم، وهو عنصر نادر جدا في الأرض، لأن سبب تكوينه هو العواصف الشمسية، والتي لا تصل إلى الأرض بسبب حماية الغلاف الجوي والحقل المغناطيسي لها، لذلك يصنع معظمه في المختبرات النووية بتكلفة باهظة جدا، بعكس القمر الذي لا يحميه غلافه الجوي دقيق للغاية من العواصف الشمسية وقصف النيازك والأشعة الكونية. والهيليوم 3 هو نظير يحتمل أن يكون مفيدا كبديل لليورانيوم لمحطات الطاقة النووية، لأنه ليس مشعا. وقدر العلماء كميات الهيليوم 3 بأكثر من 1,000,000 طن، وهذه الكمية يمكن أن تنتج طاقة تساوي 10 أضعاف كل الوقود الأحفوري الموجود على الأرض، مثل النفط والفحم والغاز المستخرج من القشرة الأرضية. وهو من الممكن أن يكفي كوكب الأرض من الطاقة لمدة تتراوح من 10,000 إلى 100,000 عام، وهو من الحلول الرائعة لحل مشكلة الاحتباس الحراري باستخدام طاقة نظيفة غير ملوثة للبيئة. قالت وسائل الإعلام الحكومية الصينية في عام 2019 أن القمر يشار إليه أحيانا باسم الخليج الفارسي للنظام الشمسي، ويعتقد الخبراء أنه يمكن استبدال 5000 طن من الفحم بنحو 3 ملاعق كبيرة من الهيليوم 3. وعلى الرغم من عدم وجود دليل حتى الآن على أن الهيليوم 3 يمكنه فعل ذلك، إلا أن الباحثين الصينيين يبحثون بالفعل عن العنصر الموجود في صخور القمر التي أعيدت إلى الأرض في أواخر عام 2020 بواسطة إحدى الرحلات القمرية الصينية. والأهمية الأخرى للقمر هو وجود الماء. يمكن أن يثبت القمر أحيانا أهميته كمصدر للمياه مأخوذ من الجليد في قطبي القمر. لصنع وقود صاروخ يمكنه تشغيل البعثات إلى المريخ وأماكن أخرى في النظام الشمسي. في الوقت الحالي يبدو أن الولايات المتحدة تتقدم في كسب الدول لتفسيرها لقواعد العمل في الفضاء مع اكتساب اتفاقيات أرتيميس موقعين جدد. لا تزال الصين تنتظر قائدا آخر إلى جانب بوتين للانضمام إلى محطة أبحاث القمر الدولية. ذكرت وسائل إعلام صينية رسمية في مارس أن مفاوضات جارية مع وكالة الفضاء الأوروبية وتايلاند والإمارات العربية المتحدة والمملكة العربية السعودية بشأن المشاركة في قاعدة القمر المنافسة، لكن الحرب الروسية في أوكرانيا من المرجح أن تجعل المشروع أقل جاذبية لبعض الدول. وعلى الرغم من أن الصين لا تحتاج إلى الخبرة الروسية، فإن حسابات الصين الاستراتيجية طويلة المدى تعني أن بكين من غير المرجح أن تتخلى عن موسكو في محاولة لكسب المزيد من الشركاء المحتملين. وبدون مجموعة مشتركة من القواعد في الفضاء من الممكن أن تحدث أخطاء غير مقصودة أو أخطاء متعمدة استفزازية في الفضاء، حيث تبادلت أمريكا والصين الاتهامات في الأشهر الأخيرة بشأن حادثين في العام الماضي بشأن أقمار صناعية أطلقتها شركة سبيس إكس، والتي قالت بكين أنها اقتربت بشكل خطير من محطتها الفضائية التي تدور حولها. بعد أن قدمت الصين شكوى إلى الأمم المتحدة، قالت الولايات المتحدة أن الإخطار ليس ضروريا، مما يعني أن بكين بالغت في المخاطرة، مما أثار ذلك غضب الصين أكثر، حيث قال المتحدث باسم وزارة الخارجية أن الولايات المتحدة لم ترد على رسائل البريد الإلكتروني لمناقشة الحادث، ولم تظهر الموقف المسؤول الواجب كقوة فضائية. تكمن مشكلة الصين الأكبر مع اتفاقيات أرتيميس. تشعر بكين بالانزعاج من استبعادها من العملية والضغط عليها لقبول المبادئ التي صاغتها أمريكا بدلا من الأمم المتحدة. إن التنافس الشديد بين الدول العظمى للسيطرة على الفضاء وخاصة القمر والمريخ لاستغلال مواردهم المقدرة بمليارات الدولارات تنذر بحدوث حرب عالمية ثالثة، ولكن هذه المرة ستدور في الفضاء بين الناتو الفضائي والتحالف الروسي الصيني. فهل نحن مستعدون بشكل كاف لمواجهة ذلك؟ وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش الاشتراك في القناة، ولو أعجبك الفيديو اضغط لايك وشير وشاركنا برأيك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.